حضرت على خير. ما ولد ايه شق الفانيله؟ ها؟ لا انت فك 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 فك. عاقبني انت، فك معاقبني فك. معاقبني. ما تكرط على فانيله، معاقبني تكرط. أنت، معاقبني. خلاص اسمع اسمع اسمع. ها. اسمع اسمع. ها. ما يقول لا اله الا الله. ها. لا فك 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 ها، فك أوكي. فك. ها. فكيت انا، فكيت فكيت. ولد ايه؟ ها. ولد اسمعني اسمعني. خلاص فك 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 فك. فك. حط قدرتك. اسمع، انت قطعت ذني، قطعت ذني. اسمع ايه، ما حقيت انا توصل كفوف. اسمع اسمع اسمع. اسمع. قم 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 قم. لا لا لا. خلاص قم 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 قم. علي في وجهك. شغلك عندي. يا المروح، يا المروح، لا بارك الله فيك ولا في الساعة اللي عرفتك فيها. تعال. اقلف. انقلع هناك، انقلع انقلع. والله العظيم لو اني ما بعد سويت التكميم اني لا طالع على مرمتك، لكن الله يهلك. خلاص سالفتك خلصت. في ذمتك. يا.